السلام عليكم. الملك، سيدنا، حنا مواطنين مغربيين، حنا مغاربه مغاربه. انت اللي حاضينا سيدنا، ياك الملك؟ انت اللي حاضينا الملك، ياك؟ واش اخويا انت في خويا داروا ليه؟ حنايا في ابن رشد، حنا في مستشفى ابن رشد الدار البيضاء. اجي تشوف خويا اش داروا ليه. خويا سميتو الديش عادل، الديش عادل. انا خو سميتو الديش عبد الرحمن. ها هو خويا، ما عتقوش ليا. جبتو نهار الخميس، جبتو نهار الخميس، حاله يرثى لها، ميت. ما عتقوش ليا. كيكذبوا عليا. اش كيقولوا ليا؟ كيقولوا لي خوك دابا يعيش، دابا يعيش. دوز الخميس كامل والتنفس اصطناعي، دوز الجمعه التنفس اصطناعي، دوز السبت التنفس اصطناعي، دوز الحد التنفس اصطناعي. اش قالوا لينا؟ قال لنا خوك خصو عمليه في اقرب وقت. ومريض وما معلقين ليه السيروم عباد الله، واش كاين شي مريض ما معلقش ليه السيروم؟ كمل. مريض عايش بالرحمة الله. إيه، قال لي خوك خصو عمليه في اقرب وقت. وسولتهم على هذا اللي غيدير ليه العمليه، قالوا لي ما كاينش، ما غيجي حتى نهار الاثنين. والله الا حشومه عليكم. قالوا لي ما غيجي حتى نهار الاثنين، هذا اللي غيدير ليه العمليه ما غيجي حتى نهار الاثنين. ودابا اش قالوا لينا؟ خوكم مات، الله يرحمه. سيدنا، عيب عليك يا سيدنا، حشومه عليك، ما نهتمش بينا. حنا انت دايرنا بحال الكلاب، بحال الطوبات. وزاره الصحه، تبارك الله عليك، برافو عليك وزاره الصحه. والله تعيب عليك يا سيدنا، بالله ما مهتمش بينا، ما حاضيناش. كيوصلوا لك اللي بغاو، كيكذبوا عليك. ها هو خويا، ها هو ميت دابا. اش غندير ليه؟ اش غندير خويا؟ من نهار الخميس ما عتقوش، الخميس كامل، الجمعه، السبت والحد، دابا هو مات. قالوا لي خوك مات. اش غندير بيه؟ اش غندير بخويا سيدنا؟ وسيدنا والملك، باغي خويا حي، باغي خويا حي. نهار الخميس دخلتو حي، بقيتو حد حي. défaut ديال وزاره الصحه. الملك، وزاره الصحه، قتلتوا لي خويا. الملك، وزاره الصحه، ما عتقتوش ليا خويا. خويا خص دار لي عمليه نهار الخميس بالليل، عمليه خص دار لي نهار الخميس بالليل يا عباد الله. ما فينا هو اللي كيديرها ليه. كيقولوا لي بروفيسور مسافر، الجراح مسافر. فينا هو اللي غيدير لي العمليه دابا؟ فينا هو؟ ها هو مات، ومات سيدي، ومات.